بخبر عاجل وصادم من ألمانيا، الرجل السوري عم يقوم بحرق زوجته بالبنزين حتى الموت. هذا الخبر ممكن يعني ما تصدقوا، ما يدخل عقلكم كيف شخص بيساوي هذا الشيء. تحرق زوجتك بالبنزين حتى الموت، يعني وأمام أطفالها الأربعة اللي أعمارهم 5 إلى 21 سنة، وبعدين تروح يعني ولا سويت ولا شيء، تصرفات طبيعية، عم يتفرج على التلفزيون وعم ياكل وعم يشرب، وزوجته يعني ما حدا بيعرف هي إذا هو زت الجثة من الطابق الأول ولا زوجته راحت وزتت حالها من الطابق الأول، لأنه يعني عم تحترق بكل معنى الكلمة. هذا الشيء اللي صار بمدينة جوزلا بمقاطعة نيدا زاكسن. الجيران لاحظوا هذا الشيء، خبروا الشرطة، والشرطة أتت وألقوا القبض عليه وأخذوا أطفال إلى مركز الشباب يوغنتام، والعائلة اتفككت. الرجل عمره 50 سنة والامرأة المتوفاة عمرها 40 سنة. الشرطة لما أتت عم يقولوا أنه لسه فيها روح، لسه هي على قيد الحياة. أخذوها للمستشفى، ولكن إصاباتها كانت يعني بليغة جدا أدت إلى الوفاة. ما بعرف يعني هذا الشخص كيف بيطاوعك قلبك أنك تساوي هذا الشيء، يعني حتى الحيوانات ما بيساوي بعضهم هذا الشيء. حابب أسمع آراءكم حول هذا الموضوع في قسم التعليقات.